انا je suis pour، واش راهو، je suis pour. انا هاد المظاهرات والمسيرات وكاع je suis pour، وان شاء الله تتسقم يا اخو ونريحوا فيها سلمية كيما راهي دائما. هذه بلادنا كاع نحبوها وكاع نوقفوا معاها اخو. respect المجاهدين، ان شاء الله ربي يرحمهم. انا باش نقول لك، احنا هذا يا الشعب هذا اللي خرج، ما خرجش واحد، ما خرجش اقليه، c'est خرجت c'est la majorité qui est sortie. هضروا هضره واحده، احنا رانا معاهم ان شاء الله، وان شاء الله يكونوا طلبات تاع الناس هذوما اللي خرجوا يكونوا مسموعة من عند الحكومة تاعنا، باش يخلي يكون la continuité، باش تكون البلاد هذه تمشي مع مليح، تمشي مليح، ويخلوا لنا كما نقولوا يخلوا لنا ال football هذايا، يخلوا لنا هذه الامور. اللي عندهم مشاكلهم يخلوهم ليهم مشاكلهم. حنا malgré que ça nous concerne tout ce qui se passe لهنا في الحياة الاجتماعيه، بصح نسيو ما نخلطوش، وان شاء الله ربي يجيب الخير ان شاء الله. خوا خوا، حنا حومه وحده، الياسما مولوديا، جوزنا ماتش ونروحوا لديارنا الحمد لله، ونطلبوا كما يقولوا نطلبوا حاجة لهذه البلاد، ربي يجيب الخير ان شاء الله. تكون ان شاء الله مظاهرات مليحة وسلميه ويشوفوا الشبيبة ان شاء الله.